اول مطعم بالعراق عنده مصداقية. خل اقول لك شلون يبيع لك اللحم العراقي ب 4000 واللحم المجمد ب 2.5، فبقت انت براحتك، تريد عراقي لو تريد مجمد. هنا اللحم العراقي نشتغل على الفحم، والعادي نشتغل على الجريل. هاي العجينة ما راح نسوي خبزه، راح نسويها اطيب بيتزا. واحلى شيء بجو برجر يغرقون البيتزا جبن. يعني معقولة هذا مطعم وجبات سريعة وشرقي؟ تعالوا خلينا نشوف صحيح الشرقي مالتهم. باوع الدجاج شلون مقسم، سعره 15 بعد تمن. باوع التمن، تمن نوعي. محبوبك وينه؟ هذا باعه عم مال اخوي، شو مسوي؟ باعه شلون يموت. اكيد ما ننسى القص الدجاج واللحم، وعندهم صمونين، الحجري والفرنسي. الاضافة الجديدة شاورما لحم بالصمون الحجري. بسم الله. سعره 2.5 بس. طعمها كان كلش طيب وضروري تجربوه. باع البيتزا كمية ما جبن، باع، بسم الله، رهيبة بصراحه، رهيبه. انا راح اجرب البرجر العراقي مالتهم. بسم الله. هاي تفوز 10-0، يعني مو بس 1-0. جو برجر راح يكون عنوانه حي الجهاد، الشارع التجاري.